السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة، كيف الحال؟ اليوم سأستعرض لكم كيف صناعة هذا اللوغو. كما ترون فهو على هذا الشكل. سنصنع واحد منه في اللوجوهات وتابعوا معي الشرح. فأولا ندير un nouvelle page de costume. create كيفما تشوفوا معنا هنا غادي نوريكم هاد لي زوتي هما الاولين في اليستراتور باش نخدمو لي لوغو اللي هو ساهل كيفما شفتو معنا. كيفما تشوفوا معنا كاين هاد تول في، هذا هو هذا وهذا غادي نخدمو بهم بزاف. هذا بالنسبة للبين تول، هذا فحال بغيت تصاوب شي خط فحال هاد الشكل وتعرجو شي شوية مثلا، او هذا هذا هو اللي تنديبلاصيو به هاد التول. وبالنسبة لهذا نقدرو نديبلاصيو به، وهذا نقدرو نصغروه نكبروه، فهمتي يعني بحال هاد الشكل. بالنسبة لهاد لي تول هادو هضرنا عليهم. هذا تا هو نقدرو نرسمو به بهاد الشكل مثلا. هاد الشكل دير به مستقيم دائري يعني هكا. يعني هاد الجوج وهاد الفوقانيين هضرنا عليهم. فبالنسبة لهذا، هذا كيف مربع على شكل إكليبس، على شكل شكل شبه منحرف، على شكل ستار، على شكل خط، على شكل مستطيل شبه منحرف. المهم على الأشكال نديرو مربع مثلا. أهو هنا الألوان تيقولك واش بغيتي كحل والحواف ديالو بيضين، ولا مبغيتيش الحواف ديالو يكونو، ولا العكس الصحيح أنه مثلا يكون الحواف ديالو كحلين والداخل ديالو بيض. ولا قلبنا غادي يولي خصنا بعدا نسيليكسيونيه، يعني تنخدمو ديما بهذا. إلا قلبناه يولي كحل والحواف ديالو زيرو. يعني هذا بالنسبة للمستطيل. نقدرو نديروه بحال هاد الشكل، نكبروه نلعبو بيه كيف ما بغينا. كذلك كاين هنا دير كليبس، دير ستار، هاد الشكل ستار. هنا ستار ملي تزيد فوق تتبدل الشكل ديالها شوية. يعني ستار تكبرها تزيدها كيفما تتشوفو. شي تتورك دروات وتتعزل اللي بغيتي. هذه في شكل فحال شي عين تقريبا تيخدمو بها الدروات دي. هنا التكست، تبغي تكتب شي تكست ولا شي حاجة تورك على هادي. كتبو مثلا يا سين إلكترونيك. هاد الشكل
هاهي تحطات، إلا بغيتي تكبرها نسيليكسيونيها ونديرو الوسط، نديرو ليها سميتو التيب ديالها، الطريقة باش بغيتي اسمح ليا. نزيدو لها في البورسونتاج حتى الطريقة باش بغينا نكتبوها باش تشوفو. يعني بهاد الشكل إلكترونيك. هنايا تقدر دير اللون اللي بغيتي، كحل، خضر، صفار، حمر، يعني الألوان تقدر دير اللون اللي حبيتي ديرو الكتابة ديالك، وكذلك الأشكال ديالك تما تقدر دير ليهم اللون اللي عزلتي هنا، ديرو أحمر، زرق، خضر، وتقدر دير حتى اللون ديال الحواف كيف ما تشوفوا معنا اللي بغيت. مثلا بغيت كحل، يعني كيف ما تشوفوا معنا ندير كنسلر، يعني الحواف مارو والوسط كحل، ولا درتيها تقلب ولا العكس صحيح، الحواف كحلين والوسط مارو، تقدر تقلب باش يبانلك الحوافات. نديرهم في الأحمر، هنا غادي يبانلك الحواف كحلين الوسط أحمر، يعني هذا هو الشكل. من بعد نوريكم كيفاش تلعبوا بالألوان. تقدر ديرو الديكرادي، دير الديكرادي في الألوان. هنا نجي هنا باش نشوفك يعني هذا الشكل. فبالنسبة للوغو شنو خرج تاني اللي خاصنا هنا، شرحنا هادي شرحنا. فبالنسبة لهاد إيدروب بيتول تا هي ساهلة، تجيو مثلا تندير اللون اللي اختارينا هذا، ندير شي ستار يكون خاوي ذا، اوكي كنصبر نمشي دونك حلولة. هذا هو داك البساطي اللي كاين. نديرو بشي لون زرق. من بعد نشرح لكم هاد اللايرات تا هما مهمين، يعني تيبقى المهم. انا بغيت نشرح لكم هاد البينتول. مثلا انا هاد اللون بغيت نديرو نرجعو كحل، تنجيب البين تنحطو في هاد اللون ترجع ليا كحل، نحطو في هاد اللون ترجع ليا مارون، نحطو في اي لون في الابيض يرجع ابيض، في الكحل يرجع كحل. يعني هذا هو الدور ديال هاد البين هذا. ف بالنسبة
كيفاش هذا تيجي مورا هذه، مثلا بحال هكا. مثلا بغا يتصاوب الراية ديال بوليفيا ولا شي حاجة، شت الكحل والدرابو بالأحمر جو بونس. المهم هادي بالنسبة علاش هذا تيجي اللور، لحقاش أول حاجة تنجيو اللايرز، هما هادو اللايرز، يعني اللايرز واحد جوج فهم. إلا شدينا هذا ودرناه فوق اش غادي يولي؟ غيولي هذا تحت من الكحل، يعني الأحمر هو الأول وعاد الكحل التالي. باش شديت الكحل درتو فوق، هادي ضروري الإنسان يتعلمها، تيولي بهاد الشكل كيف ما تتشوف. يعني هاد اللايرز مزيانين، يعني تجيبو شكل اخر مثلا دوارة، نضرب شي لون اخر، نختارو هذا نحطوه هنا مثلا. يعني هادي، يعني هاد الراية، يعني هاد الأشكال كيما تتشوفو هنا. عندنا درابو اللور تابعو مثلث ستار تابعة الدوارة، تابعه نديرو شي لون اخر، شي شكل اخر، نديرو هذا، نديرو شي لون اخر نحطوه هنا. اها بغيت تسبريمي شي حاجة ديما سيبريمي يعني كيف ما تشوفوا هذا ما يقدرش يهبط يدخل لتحت من، يعني هنا تيولي عندك مثلا هذا هاد الشكل. غتجي هنا تشوف اللايرز ديالو، يعني الزرق هو الأول ونرجعو هو الأخر الزرق، وانا نرجعو هو التالي، يعني غتلقاه هنا. ونطلعو فوق الدوارة نجيبوه فوق، بغينا نهبطوه تحت من مثلث، ها هو الشي هو داخل هنا، ونهبطو تحت من الراية، ها هو يبالك هنا يدخل تحت الراية شي. تمام، نتمنوا تفهموا هاد اللايرز هادو حيت غادي نخدمو بهم بزاف. اوكي، نمسح هادشي كله. نشوفو تجانس الالوان ولا الديكرادي تا هو نخدمو عليه شي شويه، هو مهم بزاف. بالنسبه لتجانس الالوان شي شكل ريكتونغل بحال هاد الشكل، انا غادي نخدمو بهادي، يعني هادي اللي غادي لنا الخدمه ديال تجانس الالوان. شوف يعني هنا تنديكراديو ما بين الكحل والبيض. اوكي، الابيض والو، يعني كحل والبيض. حنا بغينا نديكراديو ما بين، نقولو حنا الحمر والصفر، تنجيو ديكراد لي هو هذا، تنوركو هنا، تنعزلو اللون الأحمر هنا مثلا، تنديكراديو ما بين البيض والأحمر، تنجيو البيض نديرو ليه مثلا شي لون، نديرو ليه صفر. اوكي، هذا هو الديكراد كيف ما تشوفوا. بغينا نزيدو شي لون اخر هنا، تنجيو تعطيك واحد العلامة بأن البليس
تتورك تعطيك خانة أخرى. نديرو مثلا فيولي ونلعبو بهم كيف ما بغينا، نكترو فيولي، نزيدو الصفار، نقصو الحمار، يعني إلا عجبنا نديرو الصفر الوسط. هذا تيتسمى الديكرادي. يعني الديكرادي هو هذا. أول حاجة تنجيو قاردن تول تنوركو عليها، هي هادي نفسها، فهمتي. غير هنا فين تنديرو الديكرادي المرة الأولى وصافي تنخدمو عليه. يعني من تتصاوب الديكرادي ديالك تيتحط ليك، تتولي أي شكل جبتيه كيف ما بغا يكون النوع ديالو تيتخدم بالديكرادي لي صوبتو. يعني مثلا نجيبو هاد الشكل، بحال هاد الشكل تا هو، نجيبو شكل خور مثل هادشي. غتقولي كيفاش تبدل الأشكال؟ ونقولك عندك هاديك القضية باش تطلع وتهبط في سميتو، هي باش تطلع أشكال. يعني خلاص كما تتعرفو أن دائما تمشيو للرسم، نهزو النجمة نديروها فوق، تولي النجمة هي الفوقانية، وهادي تولي الوسط، يعني كيف ما شرحنا قبيل. اوكي، دابا فهمتو الديكرادي وفهمتو هادو وفهمتو كيفاش شنو هما البين. وهادي بالنسبة للبين هادي راه كيف ما قلنا ترسمو بها، تحطها هنا تجر تصوب خيط ولا تصوب اللي عجبك، وتبقى ديما هاديك الديكرادي تتلعب فيها انت. شي تجيبو هاد النقطة تجي هنا تدورو، المهم بحال هاد الشكل. بالنسبة لهادي حتى هي تجيب هذا خط، تجيب هنا، تجيب هنا، تجيب هنا، تسمح هنا. تمام، شي ولا تتلعب لين بهداك الديكرادي اللي صوبنا. يعني شرحنا هادو، شرحنا هاد الأشكال تضرب دروات سوري دروات يخرجوا لك هادو. التكست تا هو شرحناه. شي حاجة غلطتي فيها مثلا تدير كونترول زاد شا تترجعك للور، اولا كونترول دوبل في. يعني كيف مشيو قبيله صوبنا هاد الشكل. هاني لاكوم تمسح، ساهل هادشي، واتا ساهل، غير خاصك دير باقي. المهم هادو هما الأساسيات، تبدا تخدم نورمال. نخلي لكم هذا الفيديو ومن بعد نديرو فيديو اخر باش نصاوبو هذاك اللوغو اللي كنت قلت لكم المره الاولى. هو هذا، ونصاوبو لوغوات اخرين وغادي يعجبكم بزاف. تحياتي، معكم ياسين وردان، قناة ياسين الإلكتروني.